يريد الله أن يتوب عليكم، ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. هذا الميل الذي يبعدكم عن الله ويستوجب عليكم سخط الله. ثم نشتكي إلى الله غلاء أسعارنا وتغير حالنا والدمار الذي يحيط بنا والأوجاع والأسقام التي لا تفارقنا. هل هذا ليس إلا بسبب أعمالنا وقبيح فعالنا وسوء أخلاقنا؟ توبوا إلى الله تبارك وتعالى